عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غادي نكملو الدروس ديال الدورة الثانية لمادة الفيزياء. كنا توقفنا عند الدرس الثاني ديال سيركوي إلكتريك سامبل، اللي هو باللغة العربية الدارة الكهربائية البسيطة. نبغي نشوفو الدرس الثالث في الدورة الثانية. الدرس الثالث في الدورة الثانية اللي العنوان ديالو مونتاج اون سيري، المونتاج اون ديريفاسيون. مونتاج اون سيري والمونتاج اون ديريفاسيون. مونتاج اون سيري هو التركيب على التوالي. مونتاج اون سيري التركيب على التوالي، ومونتاج اون ديريفاسيون هو التركيب على التوازي. كيفاش كنركب هادوك لي ديبول؟ لي ديبول قلنا في الفيديو السابق هما لو ديبول هما اللي كيكون كيتكونوا من جوج اقطاب، من قطب موجب وقطب سالب، بحال المصباح، بحال المولد، بحال البطارية. هادو كيتسموا ثنائية القطب، كيتسموا ثنائية القطب. مزيان، غنشوفو كيفاش كنركبوهم على التوالي وكيفاش كنركبوهم على التوازي، وشنو هما الخصائص ديال التركيب على التوالي وشنو هما الخصائص ديال التركيب على التوازي. اولا المونتاج الكتريك اون سيري، التركيب الكهربائي على التوالي. اون سيري على التوالي. Dans un circuit électrique, on peut relier les deux pôles l'une à l'autre, l'une à la suite des autres, en ne formant qu'une seule boucle. On réalise alors un montage en série. Dans un circuit électrique, on peut relier les deux pôles l'une à la suite des autres. قالك في التركيب على في التركيب ديال الدارة الكهربائية كنركبو كل ثنائي قطب على سويت دي زوطخ، كيكون تابعو كيكون متتابع ليه ثنائي القطب الآخر. بحالاش كنركب مثلا مصباح حداه مصباح حداه مصباح وانا غادي. اذا التركيب ديال الدارة الكهربائية في التركيب على التوالي كيكون كنركب كل ثنائي قطب وحده ثنائي قطب آخر. غنشوفو كيفاش. بحال هاد المثال هذا تركيب على التوالي، مونتاج اون سيري. كما كتشوفو ها هو واحد المصباح، واحد المولد عفوا، البطارية. عندي مصباح هنايا ومصباح هنايا ومصباح ثالث. اذا كما كتشوفو كنركب كل مصباح حدا مصباح، ها هما كيكونوا واحد حدا واحد. اذا هادشي اللي قلنا dans un circuit électrique on peut relier les deux pôles les unes à la suite des autres. كيكون واحد حدا واحد on ne formant qu'une seule boucle. قالك ما كنشكلو غير واحد البوكل، واحد الربط، واحد لو في دو كونيكسيون، واحد الخيط ديال التوصيل كيكون عندي، واحد الربط اللي كيكون عندي، واحد البوكل. اون رياليز الوغ ان مونتاج اون سيري. قالك هذا هو التركيب على التوالي. التركيب على التوالي هو اللي كيكون بهاد الطريقة هادي. كيكون عندي كنركب ثنائي القطب واحد حدا واحد، مثلا البطارية حدا المصباح الأول، كيتبعو المصباح الثاني والمصباح الثالث، وكيكون عندي واحد البوكل، واحد التركيب، واحد الدارة كتكون عندي، واحد الدارة كهربائية هي هادي. الدارة الكهربائية كيكون مركبين فيها على التوالي. إذا هذا هو التركيب على التوالي. مزيان. L'éclat d'une lampe dépend du nombre de pôles dans le circuit en série. قالك الإضاءة ديال هادوك المصابيح كتكون متعلقة بالعدد ديالهم، بالنومبغ ديال هادوك المصابيح في الدارة على التوالي. قالك الإضاءة ديال هاد المصباح مثلا، ديال هاد المصابيح هادو كتكون عن طريق العدد ديالهم. بحالاش؟ غنشوفو كيفاش. موان لو سيركوي بلوز on rajoute moins la lampe brille. قالك l'éclat d'une lampe dépend du nombre de dipôles dans le circuit en série. Plus on rajoute moins la lampe brille. قالك بأن الإضاءة ديال هاد المصابيح هادي كتغير ليا على حسب التركيب ديالهم، على حسب العدد ديالهم، عفوا على حسب العدد ديالهم. هاد الإضاءة ديال هاد المصابيح هادي كتغير ليا على حسب العدد ديالهم، على حسب العدد ديالهم في الدارة. مثلا إلا كان عندي البطارية ربطناها بواحد المصباح، كتكون الإضاءة ديالو مجهدة. زدنا واحد المصباح آخر، الإضاءة ديالهم بجوج كتنقص شوية، كتكون الإضاءة ناقصة شوية. زدنا مصباح ثالث كتكون الإضاءة ناقصة.
كلما كيكون عندي العدد كبير ديال المصابيح في التركيب على التوالي كتكون الإضاءة ناقصة بزاف. إذا هذا من المميزات ديال التركيب على التوالي، أن كلما كيرتفع العدد ديال المصابيح كتنقص الإضاءة ديالهم. كلما كيرتفع العدد ديال المصابيح كتنقص الإضاءة ديالهم. هادشي قال لينا هنايا، قالنا لي كلا ديال لامب dépend du nombre de dipôles dans le circuit. On série plus on rajoute moins la lampe brille. كلما كنزيدو بزاف ديال المصابيح كلما كتنقص ليا الإضاءة. pour un circuit électrique en série donné. pour un circuit électrique en série donné. عندنا هاد الخلاصات هادو ولا الخاصيات. l'ordre des dipôles n'influence pas leur fonctionnement. قالك العدد ديال هاك لي ديبول ما كيأثرش على الوظيفة ديالهم. لوغدغ دي ديبول الترتيب ديالهم ما كيأثرش على لوغدغ ديالهم، الترتيب ديالهم في الدارة ما كيأثرش على العمل ديالهم. مثلا عندي هذا الأول هنايا، الثاني هنا، الثالث هنا. هاد الثالث هذا يمكن لي نجيبو هنا مثلا نركبو هنايا، والثاني هذا نجيبو هنايا. إذا لوغدغ ديالهم ما كيأثرش على الإضاءة ديالهم ولا على الإضاءة ديالهم. مثلا كان عندي ثلاثة مثلا يعطوني إضاءة ناقصة بثلاثهم، كلها غيعطيني إضاءة ناقصة. واخا نغير لهم الترتيب ديالهم لوغدغ ديالهم كتبقى عندي نفس الفونكسيونمون ديالهم، نفس الوظيفة ديالهم. هذه الخاصية الأولى. لي ديبول نو سون انديبوندون لي زون دي زوطخ. قالك لي ديبول نو سون انديبوندون ماشي مستقلين. هاد لي ديبول هادو ماشي مستقلين، راه مرتبطين بيناتهم، مرتبطين بحالاش. مثلا انا عندي التيار الكهربائي كيمر لي من هنايا. هاد المصباح هذا مثلا الا خسر لي هاد المصباح الاول، راه هاد المصباح الثاني والثالث ماغاديش يضيئو. علاش؟ لان هاد المصباح هذا بحال موصل كهربائي، بحال موصل كهربائي، هو كيعطيني الاضاءه وكيتم كيمر التيار الكهربائي. اذا هاد المصباح هذا غادي الا خسر لي واحد المصباح من هادو، لا المصابيح الاخرى غادي تاثر ماغاديش تخدم. اذا هاد التركيب على التوالي من المميزات ديالو ان اي مصباح واحد الا فقدنا واحد مصباح خسر لينا مثلا، المصابيح الاخرى ماغاديش تكون فيها الاضاءه. من المميزات ديالو قلنا هو الا واحد المصباح خسر لينا الاخرين ماغاديش يضيعوا. Les dépôts ne sont indépendants les unes des autres. Lorsqu'une lampe est grillée ou divisée, le circuit est ouvert et les autres dépôts ne fonctionnent plus. قالك بان واحد من هاد المصابيح الا خسر ليا كتكون الدار عندي مفتوحه. مثلا خسر لي هاد الاول هذا كتكون الدار مفتوحه هنا، صافي مفتوحه بحال الا فتحنا الانتربيتور القاطع. ملي كنفتحو القاطع صافي المصابيح الاخرى ما كتخدمش. نفس الشيء الا خسر لي هذا الدار كتكون مفتوحه، اذا التيار الكهربائي ما غاديش يخدم، ما غاديش يدوز التيار الكهربائي، اذا المصابيح هاد الجوج ما غاديش يخدموا. ونفس الشيء بالنسبه للثالث هذا، الا فقدنا الا خسر لينا الثالث هذا كتكون عندي الدار مفتوحه، اذا ما كيخدموا لياش هاد المصابيح باثنان. اذا هاد التركيب على التوالي كما كتلاحظوا ما كنستعملوش في التركيب في المنزل. المنزل ما كنستعملوش التركيب على التوالي، ما كيكونش عندي في المنزل. مثلا نعطيكم مثال في المنازل ديالنا، الا خسر لينا واحد البوله في شي بيت، باقي المنزل كيكون الاضاءه فيه مزيانه عادي. اذا هنا ماشي التركيب على التوالي. لو كان التركيب على التوالي واحد المصباح الا فقدناه ولا خسر لينا المصابيح كامل ديال المنزل غيتاثروا وغيخسروا. واضح؟ هذا هو التركيب على التوالي والمميزات ديالو. شوفوا دابا التركيب على التوازي. montage électrique en dérivation. Lorsqu'un dipôle ou plus est branché aux bornes d'un autre dipôle, formant plusieurs boucles indiquées sont branchées en dérivation. lorsqu'un dipôle إلا كان عندنا واحد ثنائي القطب ولا واحد ولا بزاف كيتبرونشا او بورن، كيتبرونشا مع لي بورن، مع الاقطاب ديال الديبول الاول. دابا مثلا عندنا المصباح برونشيناه مع واحد بطاريه، غنجيو مثلا غنبرونشيو واحد مصباح اخر مع نفس البطاريه، مع نفس الاقطاب ديال البطاريه، وغنبرونشي واحد المصباح ثالث مع نفس الاقطاب ديال البطاريه. اذا كما كتلاحظوا كنبرونشي مع لي بورن ديال هاك الديبول، ديال هذاك الثنائي القطب. ملي كنبرونشي مع الاقطاب ديال هاك الثنائي القطب مع البطاريه مثلا مع القطب الموجب والقطب السالب، هنا كنشكل فورمو بليزيور بوكل، كنشكل بزاف ديال الدارات. مثلا كتكون عندي الداره الاولى والداره الثانيه والداره الثالثه، كل وحده فيها مصباح، وندير كي سون برونشي اون ديريفاسيون. وكنقول بان عندنا هنا هاك التركيب على التوازي،
التركيب على التوازي. وغنشوف كيفاش كيكون عندنا التركيب على التوازي. بحال هكا مثلا في هذا الرسم هذا، مثلا هي بطارية كما كتشوفوا. ها المصباح الاول كيفاش مركب. هذا المصباح الثاني كنجي كنركبو معاه هنا مع هاد الاسلاك هادي، مع الاسلاك اللي جايه من البطاريه هاهي. ونفس الشيء بالنسبه للثالثه كنركبها مع هاد الاقطاب هادو، مع القطاب ديال هاد المصباح هذا. مثلا القطب الموجب هنا، القطب السالب ديالو كنركبهم معاه هنايا. كما كتلاحظوا بان المصباح مركب مع المصباح الاخر في الاقطاب، ما كيكونش حداه في التركيب على التوالي. يعني التركيب على التوالي كيكون مثلا واحد المصباح هنا، واحد هنا، وواحد هنايا. هما اللي هما كيتركبوا مع لي بورن ديالو، مع لي بورن ديال هاك الديبول، مع لي بورن ديالو. اذا lorsqu'un dipôle ou plusieurs est branché aux bornes d'un autre dipôle formant plusieurs boucles, on dit qu'ils sont branchés en dérivation. أي ثنائي القطب مثلا نعتبره المصباح، أي مصباح كنربطوه مع الأقطاب ديال المصباح الأول، هنا كنشكلو تركيب على التوازي. تركيب على التوازي. Dans un circuit en dérivation, les différentes boucles dans un circuit en dérivation, les différentes boucles sont indépendantes. Les générateurs les alimentent séparément. séparément. قالك بأن هاد السيركوي اون ديريفاسيون، هاد لي ديفيرونت بوكل سون انديبوندونت. هاد لي بوكل كيكونوا مستقلين. كان المصباح بوحدو، كان المصباح كيخدم لوحده، ما كيكونش مرتبطين، ما كتكونش كيجمع بيناتهم شي ما كيكونش مرتبطين. المصباح كيخدم لوحد ديالو. غنشوف مثلا المصباح هذا خدام بوحدو منفصل على المصباح هذا، ونفس الشيء هذا منفصل على هذا. المصباح كيخدم لوحده. لي جينيراتور لي اليمونت سيباريمون. وقالك بان هذا جينيراتور المولد كيعطيهم سميتو كيعطيهم التيار الكهربائي سيباريمون، منفصلين. كلها كيعطي التيار الكهربائي ديالو، كلها كيعطي التيار الكهربائي. L'éclat du lampe ne varie pas avec le nombre de lampes branchées. وهنا قال لك بان ليكلا الاضاءه ديال هاك لو لامب نو فاري با، ما كتغيرش واخا يكون عندي العدد كبير. مثلا حنا عندنا المولد هذا كيعطينا التيار الكهربائي، هاد المصباح وهذا وهذا كيضيئوا بجهدين كامل، ما كيتغيروش. واخا نزيد واحد الرابع كتبقى نفس الاضاءه عندهم، واخا نزيد الخامس والسادس والسابع والثامن كتبقى نفس الاضاءه. الاضاءه ما كتغيرلياش، الاضاءه لا تتغير. Le comportement d'un dipôle monté en dérivation ne dépend pas de sa position dans l'époque. Le comportement d'un dipôle monté en dérivation ne dépend pas de sa position dans l'époque. يعني بان هذاك لو ديبول ما عندهمش علاقه في لابوزيسيون ديالهم. لابوزيسيون ديالهم في الديريفاسيون ما كيكونش عندهم شي علاقه، واخا الوضعيه ديالهم تكون كما بغات تكون. الوضعيه ديال اي ثنائي القطب تكون كما بغات تكون، ما كتعطليش على الاضاءه ديالهم. Quand l'un des dipôles tombe en panne, les autres quand l'un des dipôles tombe en panne, les autres continuent à fonctionner. قالك بان اي مثلا هذا المصباح هذا مثلا تم اتلافه وخسر لينا، هاد المصابيح هذا كتبقى تضيء. المصابيح هذه تضيء ما كيوقع لها والو. نفس الشيء الا خسر لينا هذا ولا الا خسر لينا هذا، المصابيح كامله كتبقى تضيء. الا خسر لينا شي واحد الا طومبي اون بان سقط لينا خسر، المصابيح الاخرى كتبقى خدامه. اي مصباح تم اتلافه المصابيح الثانيه كتبقى خدامه. مثلا تلف ليا هذا، هاد الجوج غيبقاو خدامين. خسر لي هذا، واحد وثلاثه يبقاو خدامين. خسر لي الثالث، واحد وجوج يبقاو خدامين. Dans une installation, dans une installation domestique, les appareils électriques sont généralement montés en dérivation. قالك في التركيب دوميستيك المنزلي، هذوك الدار الكهربائية كتكون في المنزل، الدار الكهربائية ديال المنزل تكون مركبة على توازي. في المنزل كيكون عندنا التركيب هذا ديريفاسيون. هذا هو التركيب كيكون عندنا في المنزل. مثلا شي مصباح ديال شي بيت إلا خسر، المصابيح الأخرى كامل ديال الدار كتبقى خدامة. أي مصباح في المنزل خسر لينا، المصابيح الأخرى كتبقى خدامة. Dans une installation domestique, les appareils électriques sont généralement montés en dérivation. أي مصباح كيخسر المصابيح الأخرى كتبقى خدامة. هذا هو الرسم ديال التركيب على التوازي. هذا هو الرسم ديال التركيب على التوازي. غنشوفو بعض المصطلحات اللي غنحتاجوهم في الدروس القادمة إن شاء الله، وهما متعلقين بهذا الدرس هذا. Un nœud est le point d'intersection de moins trois fils conducteurs relient chacun à un dipôle. C'est un carrefour de fils. قالك بان un nœud
هي العقدة. هي عقدة، هي كيك واحد النقطة ديال التلاقي ديال ثلاثة لي فيل كونديكتور، ديال ثلاثة الأسلاك موصلة، ديال ثلاثة الأسلاك موصلة كتربط لي بين ثنائية القطب. العقدة اللي عندنا مثلا هذه عقدة، هي كتربط بين ثلاثة الأسلاك، هذه عقدة. وهذه أيضا عقدة، هي عقدة هي كيكون فيها ثلاثة الأسلاك، سلك واحد، سلك اثنان، سلك ثلاثة. نفس الشي هذه عقدة، سلك واحد، جوج، ثلاثة. نفس الشي هذه عقدة، سلك واحد، جوج، ثلاثة. هذه لا واه، هادو لا واه. إذا غير هادي وهادي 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 هادو هما العقد. عندنا 4 العقد هنايا. هذه العقدة. ندوزو اون برونش. اون برونش est une partie de circuit comprise entre deux nodes consécutifs et qui contient au moins un dipôle. قالك واحد برونش هو واحد البارتي ديال هاك السيركوي كتكون محصورة بين جوج عقد. et qui contient au moins un dipôle، وكتحتوي لك على الأقل على واحد ثنائي القطب. قالك بين كيفاش فين تنقول برونش، حنا البرونش هو واحد الجزء من هاك الدائرة اللي كيحتوي على جوج عقد على الأقل، كيكون محصور بين جوج عقد، وكيحتوي على الأقل على واحد ديبول، على واحد ثنائي القطب. مثلا هذا برونش هو فيه ديبول، هذا أيضا برونش فيه ديبول، هذا أيضا برونش فيه ديبول، ainsi de suite. La branche comporte le générateur ou le pile est appelé branche principale. كيبان البرونش اللي كيكون فيه المولد ولا البطارية كيتسمى برونش برانسيبال. وفي هذا الرسم هذا هو هذا اللي عندي، ها هو هذا السلك هذا هنايا، هذا كيتسمى برونش برانسيبال. برونش برانسيبال هذا السلك هذا، هذا السلك ديال التوصيل هذا اللي هنا كيتسمى برونش برانسيبال. هذا علاش علاش برونش برانسيبال؟ لأن فيه المولد، فيه البطارية. Les autres branches qui ne contiennent que les récepteurs sont appelées branches dérivées. dérivées. Les branches اللي كيحتوي ليها غير على les branches les autres branches qui ne contiennent que les récepteurs. les branches الاخرين اللي كيحتوي فقط على récepteurs، على المستقبلات، كيتسموا les branches dérivées. les branches dérivées هما هادو. مثلا هذا فيها هاد السلك هذا، وهاد السلك فيه غير واحد ريسبتور، واحد المستقبل. هذا ايضا، هذا وهذا فيه غير واحد المستقبل، ها هو. اذا هاد السلك كامل هنا كيتسموا لي برونش ديريفي متفرعة. وهذا هو الاساسي، البرونش برينسيبال الاساسي. ديريفي غير متفرعة، هذوك كيتسموا لي برونش ديريفي. لي برونش بحال الرابط متفرع، كيتفرعوا لي على البرونش برينسيبال. وهذا هو البرونش برينسيبال كيكون فيه المولد ولا كيكون فيه بطارية. اذا نتمنى هادشي يكون واضح. قلنا انا مونتاج الكتريكون سيغي هو اللي كيكون فيه المصابيح ولا هذوك ثنائي القطب مركبة على التوالي، واحد حدا واحد، إلا خص ليا واحدة كتأثر على الآخرين. الإضاءة ديالهم كتكون ناقصة، كلما كيكون العدد كتير كتنقص الإضاءة. التركيب على التوازي قلنا كيكونوا مرتبطين. كل مصباح كنبغي نركبو ولا كل ثنائي قطب كيكون مرتبط بلي بورن ديال ثنائي القطب الأول. مثلا هذا المصباح هذا بغيت نركبو مع هذا المصباح كيكون مرتبط بلي بورن، شتي ما كيكونش حداه، كيكون مرتبط بلي بورن ديالو، بهاد لي بورن وبهاد لي بورن. وكاين بين الإضاءة كتكون فيهم متساوية، كيكونوا سيباريمون منفصلين. الإضاءة ديالهم كلها كتكون عنده إضاءة خاصة به. قلنا إلا تم إتلاف أي مصباح الآخرين ما كيتأثروش. مثلا المصباح الواحد إلا خسر لينا، المصابيح الأخرى كتبقى خدامة. دزنا العقدة، هي قلنا اللي كتربط ليا بين ثلاثة الأسلاك ديال التوصيل، هي كتسمى عقدة. لي برونش قلنا لي برونش كاين برينسيبال وكاين ديريفي. التوصيل البرونش هما بحال التوصيل الأساسي والتوصيل الفرعي. التوصيل الأساسي قلنا هو اللي كيكون داخل فيه البطارية، هذا هو برونش برينسيبال كتكون فيه البطارية. برونش ديريفي كيكون فيه غير لي كونديكتور، كيكون فيه غير لي ريسيبتور، عفوا ريسيبتور مستقبلات. بحال هذا كيتسمى برونش ديريفي متفرع. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم وتكونوا استفدتوا ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ابوني للقناه وديروا لايك للفيديو وتخليو في لي كومونتير، حيت لي كومونتير هما كيشجعونا ولي لايك هما اللي كيشجعونا وكيحفزونا باش نقدموا المزيد باذن الله. اللي عنده شي تساؤل ولا شي استفسار يخليه في لي كومونتير. بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تكون الاستفاده ان شاء الله. فتحت الفيديو غتلقاو باج فيسبوك والكونت انستغرام باش تواصلوا معنا ان شاء الله.
الله يوفق الجميع.